السلام عليكم. كتعرف السمنة على انها تراكم غير طبيعي او مفرط للدهون يقدر يؤدي لمشاكل صحيه كتعدد وكتختلف الاسباب ديالها، منها ما هو مرتبط بالوراثه، قله النشاط الجسماني والحركه، الشهيه المفرطه، وبعض الاضطرابات الهرمونيه. كتصنف على انها مرض وكتهدد الحياه ديال مجموعه الاشخاص من مختلف الفئات العمريه والطبقات الاجتماعيه. علاش؟ لحقاش كتقدر تسبب لنا مشاكل متعدده واللي مرتبطه القلب والشرايين، السكري، الجهاز الهضمي، المفاصل، ومشاكل اللي متعدده وكثيره بزاف. على المستوى العالمي ولاو مجموعه الحملات بالتوعيه بالمخاطر ديالها من اجل الوقايه وكذا المحاربه ديالها. الشركه العالميه فوريفر ليفين برودكت اللي معروف المنتوجات ديالها بالجوده ديالهم واللي مشهود لهم عالميا، وفرت لنا واحد البرنامج متكامل اللي هو البروغرام سفيلت اللي كيتصب في نفس الاتجاه. المكونات ديالو ثلاثه ديال الباك. الباك الاول هو الباك ديتوكس، المده ديالو 9 ايام، كافي لازاله السموم المتراكمه من الذات والاحساس بالخفه والرشاقه. الباك الثاني هو الباك مانسور، المده ديالو 30 يوم، كيعودنا على واحد النظام ديال التغذيه اللي هو متوازن وكيعودنا على واحد الحركات اللي كتساهم في انقاص الوزن. الباك الثالث هو الباك ستابيليزاسيون اللي كيختم العمليه ديال التحول وكيعودنا على واحد النظام اللي هو متوازن وكيثبت النتيجه اللي توصلنا عليها، كيقوي لنا العضلات والجسم كذلك. اول مكون في البروغرام سفيلت هو الباك ديتوكس اللي كما قلنا المده ديالو 9 ايام، كيتكون لنا من مجموعه ديال المنتجات. المنتوج الاول اللي فيه جوج اللي هو البيدون دالو فيرا، هذا هو لم دالو فيرا المثبته اللي كيحتوي اكثر من 90% ديال الالو فيرا. الدور ديالو انه تنقيه الجهاز الهضمي، تقويه الجهاز المناعي كذلك. المكون الثاني اللي هو البروبيوتيك او فوريفر اكتيف بروبيوتيك اللي كيحتوي على مجموعه من الخمائر اللبنيه اللي كتقوي لنا الفلورا المعويه. المكون الثالث هو الفيلسوغرينز، هو مزيج من مجموعه من 4 ديال الاعشاب، البراعين ديال اوراق الشعير ديال الزرع والفصه والفلفل الحار اللي كيقوي لنا الذات وكيعاوننا في انقاص او ازاله لي غاز من الذات. للخليط كاين كيتوفر واحد بجوج النكهات، سواء كيكون في الباك ديالنا هذا شوكولا او لافاني اللي هو كيعادل وجبه غذائيه غنيه بالكربوهيدرات والبروتينات وداكشي اللي كيحتاجو جسم الانسان. كاين كذلك ادوات، لنا واحد الكتاب اللي هو دليل طريقه الاستعمال، واحد الوحده ديال القياس اللي كنعمروا بها المحيط ديال الذات ديالنا كما غادي نشوفوا، واحد تشيكر اللي كنديروا فيه المشروب ديالنا اللي كيكون في لاكولاسيون. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال ديال لو باك ديتوكس بسيطه بزاف، تبعوا معايا وغادي تفهموا مزيان. الحاجه الاولى كناخذوا العبار ديالنا، يعني شحال فينا من كيلو، وكناخذوا المحيط ديال الذات ديالنا، يعني شحال كنعبروا لي بغا ديالنا، لي كويس، الكرش والصدر ديالنا، وكنقيدوهم في واحد الجدول كاين في الصفحه 20. كنبداو النهار الاول كنحركوا هاد لي بيدون ديال الوفيرا، 3 ديال لي كوييرات سوب كنشربهم مع واحد كاس ديال الماء، بعد ثلث ساعه حبه وحده ديال البروبيوتيك، وكنهرم شوج الحبات ديال الفيلسو غرين. كاين ان كولاسيون يعني ما بين الوجبه الفطور والغدا، واحد المعلقه ديال الدوزاج كنحركوها مع واحد 300 ملل ديال لو ليكيد سائل، سواء الماء، حليب الصوجا ولا حليب خالي من الدسم، وكنشربوها. الوجبه ديال الغدا 3 ديال المعالق ديال الالوي فيرا وجوج حبات ديال الفيلسو غرين. لا كولاسيون ديال لابريميدي معلقه ديال الدوزاج مع 300 ملل ديال السائل. في الوجبه ديال العشاء 3 ديال المعالق ديال البيدون ديال الوفيرا، حبه وحده ديال البروبيوتيك وجوج حبات ديال الفيلسو غرين. النهار الاول كيتعاود في النهار الثاني، نشربوا الماء بزاف، على الاقل 2 لتر ديال الماء في النهار. واذا جانا الجوع كاين بعض واحد اللائحه ديال الخضر والفواكه اللي نقدروا نستعملوهم بواحد الكميه اللي محدوده. من النهار الثالث كناخذوا العبار ديالنا وكنقيدوا في الكولون الثاني في الصفحه ديال الجدول الصفحه 20، وكنبداو 3 ديال المعالق ديال الالوي فيرا، بعد ثلث ساعه حبه وحده ديال البروبيوتيك، جوج حبات ديال الفيلتو غرين، ولا كولاسيون ديال الصباح يعني ما بين الوجبه الغداء وديال الفطور وديال الغداء. في الوجبه ديال الغداء 3 ديال المعالق ديال الالوي فيرا ديال البيدون كتشرب، وكتولي عندنا واحد الوجبه ديال الغداء اللي كتكون خفيفه ومتكامله اللي كيكون فيها تقريبا واحد 150 غرام ديال الدجاج ولا اللحم ولا ديال اللبن، وبعض الخضر اللي يفضل انها تكون مبخره ولا مفوره. وكناخذوا من موراها جوج الحبات ديال الفيلتو غرين. هذا فيما يخص وجبه ديال الغداء. بالليل كتكون عندنا واحد 3 ديال المعالق ديال البيدون ديال الالوي فيرا، حبه وحده ديال البروبيوتيك، جوج حبات ديال الفيلتو غرين،
والالترا كنختموا به الليل ديالنا، ولا سهرنا نقدروا نشربوا الماء واحد من 4 لتر حتى 6 لتر. كنكملوا على نفس البرنامج 7 اولا 6 ايام اللي بقات. كناخذوا الوزن ديالنا نهار الثالث والسادس والتاسع. كاين شي امور اللي هي مشتركه، نشربوا الماء بزاف على الاقل 2 لتر كل نهار، نص ساعه ديال الحركات الرياضيه اللي نقدروا نبداوها تكون بسيطه ولكن اقترحت في الكتاب. هادشي مساله ضروريه باش تكون النتيجه مزيانه. وبطبيعه الحال اذا تبعنا هذا البرنامج كما يجب ما غشيناش غادي يكونوا نتائج رائعه بزاف، حقاش انا شخصيا استعملته ومكنني انني نقص حوالي 7 كيلو مده ديال 9 ايام. ماشي غير انا، مي مجموعه ديال الاصدقاء اللي غادي تشوفوهم دابا في هاد الصور.